بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. اللهم الله ينور. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. الدنيا هنا باظت. لا لا بعد اذنك كده عايز صوره من هنا. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. سيبها تهدى. ده بقها في شعر بالهبل. بسم الله ما شاء الله. وريني بقى كده الصورة الجميلة. بسم الله ما شاء الله. اللهم بارك. اللهم بارك. براحتك.